لك بابا صاير هالكبراتك من التفكير و24 ساعة كئيب ووجهك أصفر وضايج، لك ايش بيك؟ والله بعد 10 سنوات ايش راح أوكل جهالي؟ لو المدير ما تريد يبطلني من الشغل، لك أنت مخبط؟ خل أسولف لك. فد يوم الصحابي أبا ذر الغفاري جاء واحد للبيت، السلام عليكم السلام، قال له دزني فلان وقال له انطيه 200 دينار بس خلي يعوف لي السوالف مال أهل البيت وعلى ابن أبي طالب، لملم الحكي وهاكل 200 دينار. أبا ذر اندار عليه قال له استاذي اكو جواريب على الميز، اذا موجوده هاي الجواريب على الميز لا احتاجك ولا احتاج فلان. لقيت جواريب، فتح الجواريب لقى قرصتين مال خبز، قال شنو؟ ابو ذر قال له استاذي ما طول ذن الجواريب موجوده معناها الله رازقني اليوم. قال له اذا الله كاتب لي عيش الباكر فراح يرزقني مثلهم، اضمن لي انا عيش الباكر واستلم من عندك ال200. عرفت شو؟ فكم من فتى امسى واصبح ضاحكا وقد نسجت اكفانه وهو لا يدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، فقد رزق الطير والحوت في البحر، ومن ظن ان الرزق ياتي بقوه ما كل العصفور شيئا مع النسر. نسر بالسماء والعصفور صغيروني، هذا مرزوق وهذا مرزوق وانت مرزوق وانا مرزوق، اذا ضمنت لي انه انت باكر عايش الك مني 200 مليار دولار عراقي. عرفت شو؟